وصفة للكحة للكبار والصغار. أقوى وصفة للكحة نهائيا للكبار والصغار. إيه ده يا جماعة؟ ملعقة صغيرة من ورق الزعتر الأخضر، ملعقة صغيرة من ورق الزعتر الأخضر، ملعقة صغيرة من البابونج، تنقع في كوب من الماء المغلي لمدة ربع ساعة. ممكن إضافة قليل من سكر النبات أو العسل النحل أو عسل النحل. اشرب، ما فيش تاني كحة. وصلاة النبي. وأنا مشكر الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.